نهائي كأس لبنان بال mini football. الجيش اللبناني وقوى الأمن الداخلي فريقين رح يتواجهوا ويلعبوا النهائي على ملعب الأمير طلال أرسلان شويفات السبت 31 الشهر 5:30 المساء مباشرة على LBCI.